هويشم اذا انت لابس كل هاي الهدوم وغندرتك غبغلي وتنومس بالسلف، انا ساكت الفالح شلبس؟ ايش خليت لي؟ ولكم انتم ليش ما تستحون؟ محفوظ رحمة على اهلك، هي هدوم. تعال لك، تعال هويشم، تعال تعال هنا. محفوظ امر. اقف هنا. امر محفوظ. رزيج تشوف ذيك الطينه؟ اي محفوظ، هاي المراح مال هوايش بيت مقوطر. خوش، تروح هناك وتجيب طين. ايه؟ من مراح بيت مقوطر وتطير راس هذا والخلفوه من عون السلفه. يلا ولكم امشوا، يلا امشوا، جيبوا طين يلا. ايش لابس انت؟ ايش لابس؟ محفوظ لابس؟ ها ايش لابس؟ ايش لابس؟ ما لابس. لابس انت؟ ما لابس هدوم يا محفوظ. بس ولك بس، لا ترد على المحفوظ. محفوظ كان سويت حتى تطيني بيا حاض بيا بخت الطين. خل عنك الحظ والبخت. اي محفوظ. وقل لي وين عويد؟ ها انت ايش سويت؟ كل شيء ما سويت، بواكل دجاج ما سويت شيء. وروح ابوي، وروح ابوي سيسنك بالهور. وين عويد؟ محفوظ عويد من شافك قبلك هو شرع، وانت ظليت هنا حتى تراويني طولك الحلو، تراويني هدومك وغندرتك الجديدة، وحتى تقول لي انا ساكت الفالح، تقول لي ماكو واحد احسن من واحد، مش هيك؟ تعالوا تعالوا يلا ولكم، طينوه هذا، طينوه طينوه. طيب.